طلاب السادس، الله يوفقكم ان شاء الله. جاي يمتحنون طلاب السادس، يمتحنون، ما شاء الله تبارك الرحمن. زيودي، اذا تسمعني اعطيني اشارة. زيودي جاي ارد له. لا لا، انت وين؟ اكمل، اذا تريدني اكمل القصيدة اعطيني اشارة. كمل القصيدة، مو زين، ما راح يكضونه وانت بعده. هاي الإشارة. النقطة اللي وراها القصيدة، النقطة اللي وراها: بغداد بغداد بالسحر المندى بالشذا، بغداد بالسحر المندى بالشذا. كذا بالشذا، بس راح يكتلون شذا من وراك. بغداد بالسحر المندى بالشذا، مقابيلها الفواح، الفواح من حلل الصبا يتقطر، الفواح من حلل الصبا يتقطر. هاي افعال السماعات. اعطيني اشارة. لا، وضحنا، وصل العراق ان شاء الله، اخترع الذرة. نعطي اشارة. حلل، يلا يا حلل. هاي الإشارة وخالد الحبيب، هاي الإشارة يا حبيبي. هذا إشارة. هاي الإشارة، هذا كمان قصيدة. شوف شلون يغشون بعد. ايش قد غالي؟ الفواح. فواح؟ الفواح من حلل الصبا يتقطر. يتقطر. اذا تريدني، اذا كتبتها اعطيني اشارة. كذا نعطي اشارة؟ يلا هاي الاشارة. كتبنا.